مواضيع النهاردة كتير جدا، والأحداث اللي فاتت كانت كتير جدا جدا جدا. ماتش سيراميكا ما اتكلمناش عنه، اللي حصل في مجلس الإدارة وزيارة كابتن الخطيب لياسين منصور، رجوع سيد عبد الحفيظ تاني للصورة، وإنه احتمال يبقى هو المسؤول عن ملف الكورة في النادي الأهلي نيابة عن كابتن محمود الخطيب، بس طبعا بعد الانتخابات. رجوع كابتن الخطيب في كلامه او اقناع مجلس الاداره الحالي لكابتن الخطيب ان هو لازم يترشح وان هو لازم يكمل وان هو لازم يحضر حلم الاستاد، اعتذار تريزيجيه، حاجات كتير قوي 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 حصلت وما اتكلمناش فيها. والاراء اختلفت حتى في تقييمات اللعيبه في ماتش سيراميكا، الاراء مختلفه ما بين المحللين. فعندك واحد زي اسلام مهدي مثلا كان شايف ان مروان عطيه ده صفر، ما ينفعش ان هو ما ينفعش ان هو يلعب باسم النادي الاهلي. واحد تاني زي الهستيري كان بيقول لك لا، مروان عطيه نجم من نجوم المباراه وكان نجم مع منتخب مصر. فخلينا بقى نقول راي المتواضع وراي جماهير النادي الاهلي في كل القضايا اللي فاتت دي، ومباراه بتاعه الاهلي بكره ومباراه الزمالك القادمه. فالاول مره بقولها والله حلقة مهمة واسمعها، وعايز اعرف رأيك في الكلام اللي هنقوله ده في الكومنتات. نبدأ الاول بماتش سيراميكا. ناس كتير قعدت تبارك للاهلي وعودة الانتصارات وان اخيرا روح اللعيبة رجعت، واللعيبة بعد سيد عبد الحفيظ ما اتكلم معاهم نزلوا متغيرين في الملعب وحاجات كتير جدا وفرحانين بالمكسب. انا بالنسبة لي هو مكسب هزلي زي المكسب بتاع 4-1، زي عارفين الحاجات كده اللي هو ايه، بنفرح بيها بس عشان يبقى اسمنا بنفرح عشان نحس ببادرة امل. زي ما قلت لكم قبل كده من الموسم اللي فات والموسم ده، مشاكل الاهلي مش هتتحل غير برحيل العناصر الفاسدة اللي موجودة في الفرقة اللي بتلعب بالواسطة، واللي وجودهم اهدار للمال العام. مش هنتكلم في اساميهم، عايز تعرف اساميهم ارجع للفيديوهات اللي فاتت. مشاكلك الخططية مش هتتحل غير لما تجيب باك شمال كويس بيلعب برجله الشمال وجناح يمين كويس بيلعب برجله الشمال. انت عايز 2 بيلعبوا برجلهم الشمال و2 كويسين ومهاجم. طبعا هتقولي طب ومحمد شريف، طب وجراديشار؟ هقول لك ارجع للحلقة اللي انا عملتها ولا الريل اللي انا عملته اول ما محمد شريف جه. الفيديو موجود على القناة التانية وموجود على الفيسبوك، ممكن تشوفوه. محمد شريف في الاساس كان جناح شمال، كابتن حلمي طولان وظفه كمهاجم. محمد شريف بيعرف يوفر لنفسه فرص كويسة، بس الفينش عنده في ذمة الله. محمد شريف ادالك احسن فورمة ليه واحسن مستوى ليه في 2021. بعد كده راح نادي الخلود ولا نادي الخليج ولا واتيفر اسم النادي ايه السعودي، لعب هناك موسمين جاب 9 تجوان. دي مش ارقام مهاجم ولا ارقام مدافع، دي ارقام حارس مرمى. يعني انا على ما اعتقد ان الحضري مثلا جايب 9 تجوان، او بلاش الحضري جايب جون. شولوفيرت، يعني الناس القديمه بقى اللي متابعه كولر، كان في حارس مرمى اسمه شولوفيرت ده كانوا بيخلوه يطلع هو يشوط ضربات الجزاء والضربات الثابته، وكان لما بيبقى في كورنر مثلا والوقت متاخر فكان بيلعب كمهاجم، بيسيب الجون وبيلعب مهاجم عشان يلعب بدماغه. فجولوفيرت مثلا ده في موسمين جايب 9 تجوان دول. فمحمد شريف مش مهاجم، ما عنديش مشكله في وجوده كاحتياطي، ما عنديش مشكله ان احنا نجيبه ونلعبه ماتشات الزمالك بس عشان كعبه عالي عليه، مش هيزعلني. لكن ما ينفعش يبقى هو المهاجم بتاع النادي الاهلي اللي اللعيبه المفروض تديله الكوره، زمايله ما بيثقوش فيه. يعني احنا في لعب الكوره بتاع الشارع وحجوزات الخماسي، لما اللعيبه اللي معاك بتبصيلك الكوره اكتر من مره وانت بتتصرف فيها غلط، بيبقوا شايفينك وبيتعمدوا ان هو مش بيبصيلك، لان بكل بساطه هو خايف يبصيلك الكوره اتقطعت وتبقى هجمه مرتده عليك، او يبصيلك الكوره يضيع فرصه هو كان ممكن يجيبها. فمحمد شريف يا اما يتعمل له اعاده تاهيل، يا اما الافضل يا جماعه والله محتاجين جناح شمال، محتاجين مهاجم، محتاجين باك شمال. في اكتر من كده؟ اتصرفوا في المدافعين، اتصرفوا في حراس المرمى، اتصرفوا في محمد هاني وعمر كمال، اتصرفوا فيهم. بس الحاجات الاساسيه عشان يبقى عندك فرقه متكامله اللي غايبه عنك اهي. قلت الهستيري اتكلم عن مروان عطيه وقال ان هو كويس. مروان عطيه كويس بس ده مش دوره. يعني انا لعيب خط وسط، مش دوره ان هو يقطع الكره ويشتتها وخلاص. طب هو ساب ايه كده للمدافعين؟ زمان الكره كان في حاجه اسمها بيبقى اسمه الليبرو. الليبرو ده
كان دوره ان هو يبقى يعني ايه، رابط ما بين خط الوسط وما بين الدفاع، بيتحرك كده ما بين الايه، ما بين ال 18 وما بين الدايره بتاعت السنتر. ده كان بيعمل ايه؟ ده كان بيستخلص الكوره ويلعبها لقدام، وكان لازم يبقى بيعرف يطلع الكوره من رجليه صح. فمين مثلا في الاهلي او كان في الاهلي او اللي كانوا في الاهلي يقدروا يعملوا الدور ده؟ هو رامي ربيعه ومحمد عبد المنعم. رامي ربيعه له عليه ما عليه، ومحمد عبد المنعم له ما له وعليه ما عليه. بس الاثنين دول بيعرفوا يبنوا هجمه. رامي ربيعه كان بيعرف يبني هجمه، والموسم اللي تألق فيه قبل الموسم اللي فات مع الاهلي كان بيعرف يبني هجمه. اللعيبه دي بتعرف تباصي كوره كويسه لقدام. فمروان عطيه مش عاطلي حتى دور الليبرو، ان انا اقول ده والله ده هو ايه، كابتن عماد النحاس ولا المدرب الخرا اللي قبله كانوا ولا كولر بيستخدموه كليبرو. فهو مروان عطيه كويس في قطع الكوره، في الباص لا. ديانج غلط في ماتش ريال مدريد وكولر علق له حبل المشنقه. دلوقتي ديانج غلط في الماتش اللي تعادلنا فيه، فعماد النحاس علق له المشنقه وبقوا بيلعبوا احتياطي. ما بنتعلمش، او انا مش عارف بجد مين اللي بياخد قرار. فلما نصلح الحاجات دي عندنا ساعتها هنقول النادي الاهلي رجعت له فعلا الروح، والنادي الاهلي بقى بيلعب كويس، والنادي الاهلي بدأ يبقى على الطريق الصحيح لعودة الانتصارات. لكن الفوز في ماتش سيراميكا لا يعتبر فوز، ما يعتبرش فوز خالص. هو مش مؤشر على اي حاجة، مؤشر بس على ان احنا اختياراتنا في اللعيبة اللي موجودة اللي بتلعب غلط. اكبر دليل على كده حسين الشحات. حسين الشحات من ايام ماتش مصر وتونس بتاع المحليين، ارجعوا للحلقة دي موجودة على نفس القناة، وانا بقول يا جماعة حسين الشحات منفجر مع المنتخب. فطبيعي انا شفته كويس مع المنتخب، ماشي ما تبدأش بيه لان هو مش متعود مع اللعب مع اللعيبة دول. بس لما يبقى عندك المفاضلة ما بين محمد طاهر وبين حسين الشحات، اكيد لازم اختار حسين الشحات. اختار حسين الشحات عشان رجله في الملعب اكتر من الماتشين اللي لعبهم مع منتخب مصر المحليين، الماتشين اللي فوزنا فيهم، الماتشين اللي هو عمل فيهم اسيستين. وعشان حسين الشحات عنده احساس في المكان ده اعلى بكتير من طاهر. ما هو انا ما شفتش اماره لطاهر، ما شفتلوش اماره والله. يديني اماره وتمام وكل الدعم وكل التوفيق. في الاول ولا في الاخر احنا لا بنحقد على اللعيبه دي عشان معاها فلوس، ولا فارق لنا هم عايشين ازاي، ولا فارق لنا ان هم يبقوا كويسين ولا وحشين. انا كل فارق لي النادي الاهلي. فانت لو في الملعب كويس انت يا باشا على عيني وراسي. بقيت في الملعب مش كويس وكل يوم بتصلي الفجر حاضر في الجامع، لا يعنيني لنفسك مش ليا. اصل انت ما بتصليش وتدعي لي. حياتك الاسريه كويسه او وحشه بتاعتك والله ما بتاعتي. يعني فكره اللي هو ايه والله بص هو لعب على قده بس محترم، دي مش في الكره الاحترافيه. دي لما بنبقى حاجزين خماسي وجايبين واحد صاحبنا عشان هو ده راجل محترم وراجل طيب وراجل مؤدب، وان احنا بنلعب فور فن. ما تبقاش بتلعب في اكبر نادي في افريقيا ويبقى هو ده مستواك يا حبيبي. ما تبقاش بتلعب في اكبر نادي في افريقيا وكل اللي بتفكر فيه هو التجديد. اصحى للكلام يا امام، الكلام عليك. انت لسه بابا عقدك لغايه 2028، عندك ما لعبت. احنا بقالنا 6 شهور بنلعب من غيرك، نتائج وحشه النتائج حلوه. الاهلي ما بيوقفش على حد. وزي ما قلتها قبل كده هقولها تاني، حسام وابراهيم غاروا، حسام غالي غار، ابو تريكه اعتزل، عماد متعب اعتزل، سيد معوض اعتزل، علي معلول مشي. لعيبه كتير كانت مفاتيح لعب زي اسم القناه كده، ولاعيبه كتير كانت مهمه واساطير بجد واشتروا النادي في عز النادي ما كان في مشاكل ومفيش فلوس ومش عارفين نجدد ورغم عن كده الاهلي ما وقفش، وجيل بيسلم جيل. فمش هنقف على لاعب، مش هنقف على لاعب رمرام بياكل اكل زباله من بره فيتصاب لي شهرين بعد ما كان راجع من اصابه 3 شهور. اصحى. وادم وطني برضو نسينا موضوع ادم وطني. هو كل ما واحد بتاكله وعايز يتشهر وعايز كل المواقع وكل القنوات وكل الجرايد تكتب عنه لازم يدخل سيره الاهلي في حوار. فيا عم ادم يا وطني لما بتقول النادي الاهلي معاهم ارقام تليفوناتي ولو عايزين يكلموني هم عارفين يكلموني ازاي، لا يا باشا محدش يكلمك. طز فيك انت وامام، انتوا الاتنين على بعض. وامام لو ما وضحش الموضوع ده بشكل كامل
تبقى اداره الاهلي ما فيهاش راجل ولا فيها رجاله. لو لعبوه تاني، لو شمموه الملعب يقعد سنتين بقى، وبوريني هتبيعه ازاي. يفضل قاعد احتياطي كده مرمي سنتين، وريني هتلعبه ازاي، وريني هتبيعه ازاي. انت بتبيعه عشان مستواه مع الاهلي. امام عاشور ده اللي راح احترف ومعرفش يلعب، جاي له 5 عروض من الدوريات الكبرى، اهلا وسهلا يا باشا، روح بيعه بس بعد ما يخلص عقده معاه. وبجمله الخسائر، انا كده كده اخر 8 ماتشات لعبهم فايز ماتشين وخسران ماتش ومتعادل 5 ماتشات، فما جاتش على بقيه الموسم، نعتبره استراحه واحلال وتجديد. لكن ان حد يتشرط ويتنك عليا، لا يا بابا، الكلام ده مش في النادي الاهلي. ولو اداره النادي الاهلي مش فاهمه الكلام ده ومش هتعرف تحافظ على اوضه اللبس وتحافظ على وجود لعيبه مقدره قيمه النادي الاهلي وعارفين ايه هو النادي الاهلي، يبقى بلا منها. وده ياخدنا للموضوع الثاني بتاع اداره النادي الاهلي. كابتن محمود الخطيب يا جماعه من 2019 وهو نص وقته، نص الشهر بتاعه في المانيا بيتعالج. وكابتن محمود الخطيب راجل دوله، راجل محترم، سياده الرئيس صاحبه، سياده رئيس الوزراء صاحبه، وزير الشباب والرياضه صاحبه، اللي هو راجل دوله، يعني حد كده بيمثل مصر محليا ودوليا، اسطوره، اسطوره حيه، فما بيزعلش الناس. وعدم تزعيله للناس ده سواء في اتحاد الكره المصري او في اتحاد الكره الافريقي او في الاتحاد الدولي جاي على حقوق النادي الاهلي، وقلب ابيض كده وطيب، يعني تحسه ان هو ابوك. فاللي هو ايه، اللاعب ده ما بيلعبش حلو النهارده، معلش يا ابني شد حيلك، انت فاهم. لكن ما بيقولش اللعيب هتطرد، هتترمي رميه الكلاب لو ما التزمتش. فهو ده الموضوع. كابتن محمود الخطيب كفايه عليه كده، اسطوره وعمل انجازات وعمل حاجات كتير. بس زي ما احنا عايزين نجدد في دم اللعيبه او نجدد الدم في اوضه اللبس وفي اللعيبه اللي في الملعب، محتاجين نعمل كده في الاداره برضو. محتاجين رئيس نادي جديد. عوده كابتن سيد عبد الحفيظ، الناس كلها الاهلاويه شايفين ان سيد عبد الحفيظ رمز واسطوره والكلام ده، وانا ما عنديش مانع فيه. بيحب النادي الاهلي، ما عنديش فيه مانع فيه. موسوعه ما عنديش مانع فيه. بس مشاكله كتير واستفزازي كتير. انا مش من الناس المؤيده لكابتن سيد عبد الحفيظ. جه تمام ونتمنى له التوفيق لانه بيمثل النادي الاهلي. زي كده انا ما بحبش شادي محمد، بس بحترم ان هو لاعب سابق في النادي الاهلي وان هو اوقات كتير بيمثل النادي الاهلي، فلما بيبقى في مكان في النادي الاهلي بندعمه وبنقف وراه وبنتمنى له النجاح والتوفيق. وده اللي بنتمناه لكابتن سيد عبد الحفيظ لو كان موجود. لكن ايه المشكله ان انا يبقى عندي حد متزن وشخصيته قويه؟ يعني ايه المشكله ان انا يبقى في كادر واحد في النادي الاهلي بشخصيه كابتن ثابت البطل رحمه الله عليه. ثابت البطل، شخصيه كابتن ثابت البطل، وكابتن طارق سليم. ثابت البطل وطارق سليم، الناس دي ناس عقلانيه جدا ومتزنه جدا في تصريحاتها مع الاعلام وفي مشاكلها مع الاعلام ومشاكلها مع الناس، وفي نفس الوقت شخصيتها قويه وقادرين يديروا جيش. مش فرقه كوره، فرقه كوره كلها عيال تافهه ما فيهمش راجل، ما فيهمش واحد كده راجل عنده احساس بالمسؤوليه وتقدير لاكل عيشه وتقدير لحجم التيشيرت وحجم الفريق اللي هو بيلعب فيه. فلو كابتن الخطيب دخل الانتخابات ونجح فكل التوفيق، كل التوفيق وكل الدعم. هو في قائمته اللي فيها ياسين منصور والجرحي وكابتن سيد عبد الحفيظ، شويه الاسامي اللي انتوا عارفينها احسن مني. انا ما بحبش اتابع اصلا ايه وجع الدماغ ده، يعني زي ما بحبش اتابع السياسه ما بحبش اتابع جو مجالس الادارات والكلام دوت. انا يهمني فريق الكوره بيعمل ايه، مش مهم حاجه تانية. فلو الناس دي هتقدر او تم الاختيار، وقع الاختيار عليهم، فتمام، مفيش في اليد حيله، ربنا يوفقهم وهنحاول ان احنا نبقى وراهم وندعمهم والكلام ده. وقع الاختيار على حد تاني فبرضه ربنا يوفقه. بس ارجو ان لو الاختيار في الاخر ان كابتن محمود الخطيب مش هيترشح، يبقى حد شخصيته قويه
ويبقى انتمائه للنادي الاهلي مش لعلاقاته باللعيبه، مش لعلاقاته بالناس اللي موجوده في اتحاد الكوره، مش بعلاقاته للناس اللي موجوده في الاتحاد الافريقي. وبلاش ندخل السياسه في الكوره، اتمنى يعني سيبوا الكوره زي ما هي كوره وابعدوا عنها السياسه ارجوكم. اخر حاجه عشان ما نبقاش طولنا، هنتكلم بس عن اعتذار تريزيجيه. تريزيجيه اعتذر، معرفش بقى الاعتذار دوت اداره الاهلي اللي ضغطت عليه عشان يعمله. يعني هو انا كنت مستني انه يعمل الاعتذار ده بدل الاحتفال بتاع الجون في الماتش اللي قبله. يعني الاحتفال بتاع الجون في الماتش اللي قبل ده كنت اتوقع ان هو ده، ان بعد الجون ان هو يروح يعتذر عن الجماهير عن سوء مستواه. لكن هو لا، عمل لنا كده لا مش سامعكم وهش وما تتكلموش، زي رامي ربيعه كده اللي مش عاجبه مستوايا ما يشجعش النادي الاهلي. وفي الاخر باعنا في العين الاماراتي عادي جدا، واول ماتش لعبه مش عارف دخل فيه 8 تجوان هو السبب فيه. فهي دي النقطه اللي هو في الاخر انتوا شايفينها تركه وهي مش كده. الكره للجماهير، الكره لجمهور النادي الاهلي، والنادي الاهلي لجمهوره فقط مش لاي حد تاني. فتريزيجيه اعتذر، تمام، خطوه نحو الاصلاح، لحد بقى ما يبان ده في لغايه اخر الموسم. ساعتها نبقى نشوف احنا كجماهير قبلنا الاعتذار ده ولا لا. عارف انت لما يبقى في حد زميلك في الشغل شرير وبيغلط وبيعمل معاك مشاكل كتير، ويجي في مره يقول لك انا اسف، تبقى اهبل وعبيط لو صفت له وسامحت. لازم كده تستنى تشوف افعاله في اللي جاي هتبقى عامله ازاي، عشان بعد فتره ترجعه للمكانه اللي هو كان فيها وضيعها من ايده بنفسه بتصرفاته في الملعب وبره الملعب، بالشوبينج اللي اتعمل في امريكا. لو انتوا بتنسوا انا ما بنساش، انا الماتش اللي الاهلي بيتعادل فيه ولا بيتغلب فيه ولا بيكسب وهو لاعب وحش بيبقى يوم سواد على دماغي. فانا بالنسبه لي الخرا اللي اللعيبه بتعمله في الملعب انا ما بنساهوش. لو انتوا بتنسوه فتمام، كل واحد حر، لكن انا بالنسبه لي ما بقبلش الكلام ده في النادي الاهلي. كل التوفيق للنادي الاهلي بكره. ماتش بكره مش مقياس، حتى لو كسبت 12-0 ماتش اللي هيكون فعلا مقياس ليك هو ماتش الزمالك متصدر الدوري، لحد بقى لما ندخل افريقيا ونشوف يعني الكلام على ايه. بس ماتش الزمالك هو الماتش الفيصل وهو الماتش الفارق. فنتمنى ان اللعيبه تكون جاهزه ويكون عندها دم وعندها احساس بالمسؤوليه وعايزه تصالح جماهير النادي الاهلي عشان يرجعوا يدعموهم تاني، وعشان يرجعوا يبقوا مشهورين تاني وتجيلهم اعلانات ويروحوا افراح ويروحوا افتتاحات وياخدوا فلوس من هنا وياخدوهم في برامج وبتاع. ما هو انت لازم تبقى كويس في الملعب يا امام عشان خاطر تاخد الاربع خمس حاجات دول عشان تفضل نجم. لكن طول ما انت فاشل في الملعب يا امام محدش هيعبرك بره، ولا هيجيلك عقود رعايه، ولا هيجيلك عقود ان انت تروح السعوديه ولا ان انت تروح الخليج ولا ان انت تروح الخمس دوريات الكبرى. بفكرك بس بميتلاند الدنماركي اللي ما عرفتش تلعب هناك واتصبت عشان خاطر حاجز اللغه، يا بتاع الخمس دوريات الكبرى. المهم نختم كلامنا بالصلاه على اشرف الخلق اجمعين سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والتسليم. وما تنسوش الدعاء لاخواتنا في فلسطين وفي سوريا وفي اليمن وفي العراق وفي لبنان وفي كل البلاد العربيه المتضرره، اللهم امين. باذن الله كل التوفيق والحظ، نتمنى انه يحالف النادي الاهلي بكره، ونتمنى ان الفتره دي تعدي على خير، وباذن الله نعمل الفيديو بتاع بعد المباراه فعلا على طول، مش بعدها ب3-4 ايام. اشوفكم على خير، السلام عليكم.